اول حاجه. تاني حاجه ان انت كمشجع بقى ايه اللي انت مستفاده؟ ان انا مثلا انا كحازم اسمي مكتوب على جدران النادي الاهلي، بعد كل فتره لما اروح الاستاد هروح ابص على اسمي هلاقي اسمي موجود متدون، او اي حد قريبي او حد زميلي هقول له ان اسمي مكتوب على جدران النادي الاهلي ممكن تشوف. في حاجات كتير معنويه بالنسبه للجمهور، والجمهور سعيد جدا. دي اول حاجه. تاني حاجه لفت نظري برضو ان انت الكوريدور اللي اللعيبه بتمشي فيه، اللي هي ممكن وهي داخله الاستاد او داخله اوضه اللبس، انت كمشجع هتشوفهم ازاز شفاف انت شايفهم وهم مش هيشوفوك. دي حاجه كويسه ان انت بتقرب او بتشوف حياه اللعيبه من الداخل وهم داخلين اوضه اللبس بعد المباراه. ممكن الفريق متاخر بهدف او متقدم بين الشوطين، بتشوفهم الحاله بتاعت اللعيبه وهم خارجين من الملعب عامله ازاي، اللعيبه بتتكلم مع بعض ازاي، اللعيبه بتبقى داخله متنرفزه او داخله فرحانه او كده. كل ده انت